آلتان بيقرر يعتقل دينيس، بس هي بتضل عم تتدخل بأمور القصر من جوات السجن تبعها. أوسيب بمساعدة من أمه بيقدر يسحر آنا، بس بالكنيسة بيروح تأثير التعويذة. كلاديفيا بتدافع عن آنا لما أوسيب بيحاول يقتلها. اسكندر بيرجع على تركيا، بس باشكورت بيقنعه يأجل روحته على القصر، وبيروح فوراً يخبر آلتان عن رجعة وريث العرش. آلتان بيطلب النصيحة من دينيس، وبيقبل يحررها من السجن اللي هي قاعدة فيه. بابا، مين هون؟ ابني؟ ايه بابا، أنا انت عم اسكندر. تناديني؟ صار الوقت؟ كنت مفكر رح يعيش أكتر. يا بابا، هذا أنت؟ اسكندر، أنا جاي لعندك. ها؟ اسكندر، بابا، انت هذا أنت. انت قالوا لي عايش. إنك هذا مت، انت بس أنا ما ابني صدقت الحكي تبعهم. حبيبي. انا ما صدقتهم، احساسي كان صح. أنا مبسوط انك بعدك إنه لقيتك. عايش. طيب شو لازم نعمل شوتاف؟ ما بعرف. خليني بالأول فكر. خلينا نهرب. فكر الموضوع بهالبساطة. بعد ما راح السلطان صرت حس إنه ما حدا بحاجة إلي بهالمكان. وأنا شوتاف حبيبي، أنت ما إلك علاقة. أنا اللي عم بقصده إنه ما في شي بيجبرني أبقى هون. خلينا نهرب هلأ. يمكن هلأ رح تقولي عني إني زلمة متردد برأيه، بس خلينا ما نتسرع بالموضوع. حبيبي بترجاك اسمع مني، أنا ما عاد متحملة كل شي عم بيصير. اسمع مني، خلينا نروح أنا وياك من هون بأسرع وقت. أكيد رح أروح من هون. طيب ليش لسه لهلأ قاعدين؟ لأنه لازم نفكر شو ممكن يساووا. خاف إنهم يبعتوا شي حدا ورانا، يعني هالاحتمال كتير وارد. إما أعطيني يوم واحد لفكر ولاقي الطريقة المناسبة. ما كانوا عم يكذبوا. في كتار عن جد كانوا مفكريني ميت. وليش هيك فكروك؟ يمكن يا بابا لأنه الموت كان عم يلاحقني بكل مكان، بس أنا لساتني عايش. يوم ولادتك كان يوم حلو كتير. صح، بس للأسف أنا ما عم شوف بحياتي أيام حلوة. هلأ اطلع على الموضوع من جهة تانية. أنا وياك مع بعض هون بالقصر، هذا شي مو عاجبك؟ بس هذا مو كل شي بحياتي، لا تزعل مني. أنت كبرت وصرت أقوى، وعم تناقشني بطريقة كتير متوازنة، بس بالشطرنج لساتك ما بتعرف تلعب منيح. طيب بابا، احكي لي شو وضع ألتان هالأيام؟ أنت كيف شايف طريقة حكمه؟ هو كتير ضعيف. قلت ألتان ضعيف؟
تقدر تغلب الكل، بس بالأخير بتوقع ضحية نفسك. هو عنده المواصفات ليكون حارس أو خادم مخلص، أما كحاكم ما بتوقع يمشي حاله. رجعتك بهذا الوقت هي الحل يا اسكندر. شو قصدك بهذا الحكي؟ انت لازم تقعد على العرش. أنا؟ بس هلأ أنا ماني جاهز. اسمعني اسكندر، إذا بترفض الحكم رح يكون في قدام هالبلد مشاكل كبيرة وخطيرة وأكثر من ما بتتخيل. طيب ليش أنا؟ ما أنت عايش، ليش ما بتحكم؟ لأنه أنا الزمن تبعي انتهى، ما ضل عندي لا الرغبة ولا القدرة، لهيك هلأ صار لازم سلمك الحكم إلك وفوراً وبهالمكان. كش ملك. وهلأ خسرت. إيه؟ تلعب مرة تانية؟ لا، بكفي. بكرة عنا يوم صعب ولازم نرتاح لنقدر نكمل. يا رب دخيلك. شو بكون؟ انتو شو عم تعملوا؟ بيكونوا راحوا مشان يفيقوا القصر كله. ايه انا هذا اللي بدي اياه اصلا. فيق يا حضرة السلطان. الإمبراطورية جاهزة من اليوم، لا تركع قدامك. بدي اياك تسمح لي إني أكون خادمتك. دينيس انت مانك خادمة. إيه بس الزوجة من واجباتها إنها تخدم زوجها المحبوب. دينيس خانم، هذا الشيء كان عبارة عن حديث عادي، وبتوقع انه نحن نهينا هالموضوع. بس أنت غلطان حبيبي. هلأ في أكتر من الحكي. كل الموجودين بالقصر بيعرفوا إنك امبارح قضيت ليلتك عندي. ما بتوقع إنه في حدا منهم رح يخطر على باله إنه كنا عم نقرأ رباعيات عمر الخيام. ايه بس نحن بنعرف انه ما صار شيء. دير بالك، كل ما حاولت تقنع حدا بهالشي كل ما رح يشكوا باللي خايف منه أكتر. ومشان تحافظ على احترامك قدامهم قلتان، انت هلأ مجبور إنك تتزوجني. تركها لهديك المجنونة بأسرع وقت وتزوجني. شو ناطر انت شو؟ شو هي كمان أغرتك؟ على فكرة عنا نفس الذوق بكل شي. انت أخدتي لي طاولتي وأنا أخدت لك رجالك. ها؟ تفضل. شو بعتذر في؟ كثير اني قطعتكم. أرتان بيك، الكل مدعوين يروحوا على صالة العرش. ليش شو صاير؟ صاير شغلة كثير مهمة.
العالم الكذب قالوا عليهم سلطان وين كان عايش. حاولت كثير اني اقنعه يطلع يحكي قدام الكل. منيح اللي اقتنع يعمل هالشي واخيرا. بس ليش طلب حضور الكل؟ اسكندر قاعد على العرش، هلا رح يصير في قرار معناها رح يكون في عنا سلطان جديد. وشو رح يصير بألتان يا انا ترى؟ ماني فهمان شيء من هالاجتماع. والله ولا انا فهمان شيء. ألتان باشا، ليش كتير طولت علينا؟ مولاي السلطان، أنت عايش؟ شو شايف؟ وابني كمان بصحة وعافية. منشان هيك يا سادة أنا جمعتكم اليوم حتى أخبركم وصيتي الأخيرة. هاي الإمبراطورية رح يحكمها من اليوم ابني اسكندر. بس نحن في عنا سلطان عم يحكم. مين هو؟ دليني عليه أختي. ألتان باشا، أنت بتعرفي إني ما عينته. بس أنا بتذكر إنك خبرتني إنه بدك إياه يكون هو وريثك على العرش. بالفترة الماضية غيرت رأيي بكتير قصص. رشيد باشا، إذا بتريد روح على جناحي، درج المكتب رح تلاقي الوصية تبعي، جيب لي إياها. أمرك مولاي السلطان. ومن شان ما تنشغلوا بالأسئلة أنا رح خبركم لحالي. أنا خططت مشان يعلنوا إني كنت ميت، ومو ندمان إني عملت هالحركة، لأنه بهالفترة قدرت أعرف كتير شغلات. شو ليش ما جبت الوصية؟ بتمنى تعذرني مولاي السلطان. دورت محل ما قلت لي بس ما لقيت شي. كيف يعني؟ أنا بإيدي مخبيها. مين اللي تجرأ ومد إيده عليها؟ أنا حرقتها مولاي. أنت اللي سويت هيك؟ مولاي، كنا معتبرين حضرتك واسكندر ميتين، لهيك أنا اعتبرت هالوصية بدون فائدة. بس أنا قريتها وبقدر أكد المذكور بوصية السلطان. مولاي، أنا كتير سعيد بشوفتك بصحة وعافية، لهيك أنا بسلم زمام الحكم بإرادتي وبدون اعتراض، وبخضع لإرادة حضرتك. بعرف إني غلطان وبطلب من حضرتك تعاقبني بكل صرامة. يلا قبضوا عليه. وبعيدة لتاني مرة، حاكم الإمبراطورية العثمانية من هلأ ورايح هو ابني، وبتمنى من الكل يفهم الشيء. وقفوا عندكم، اتركوه بحال سبيله. بابا، إذا بتسمح لي أنا اللي بدي قرر مصيره. بما إنه أنا صرت سلطان الإمبراطورية وماني ناوي إني بلش فترة حكمي بالعقوبات، قررت آخذ هالقرار. ألتان بيك من هاللحظة حر وأنا ما عندي مشكلة معه. وشغلة تانية، كل المساجين الموجودين بسجون دولتنا العثمانية أنا بعفي عنهم. رغبات السلطان مثل القانون. وايد أنا ما عم صدق عيوني. شو مشوارك كتير بعيد من هون؟ ما دخلك، اتركني بحالي. ما في داعي لهالحركات، أنا بقدر وصلك هلا لوين ما بدك. بتحبي أخذك على الفندق؟ ما في داعي تكوني عنيدة. مو حرام تتعبي رجليكي هالحلوين بالمشي. وين رايحة؟ على البيت اللي عشتي فيه كل حياتك؟ لا، ما عاد إلي شغل فيه. هيك لكان غريبة. لكان لوين بدك تروحي؟
ما في مكان محدد. بهيك حالي إذا بتسمحي لي أعرض عليكي تعملي لي زيارة ببيتي. أكلك وشربك وفساتينك كلها على حسابي. ومن إمتى يا أكيم أنت بتصرف مصاري على لك حدا؟ شو هيك الواحد لازم يعاملك، مو مثل ما كان بيترو يعمل معك. عامل حاله زوجك قدام العالم وهو داير من وحدة لوحدة، وفوق هالشي سرقك وتركك. وهداك الحارس شو شفتي منه؟ في شي غير الزعل ولا أنا غلطان؟ اسمعي مني يا ليديا، أنا هلأ زلمة أوضاعي منيحة وألف وحدة بتتمنى مني كلمة، بس أنا وياكي في كتير شغلات بتربطنا. أنا بس حابب ساعدك. شو قلتي؟ إيه ماشي قبلانة. تمام. يلا امشي. تفضلي فوتي لو سمحتي. وحاليا هون نحن رح نعيش. خبريني إذا المكان من مقام حضرتك ولا لا، ولا بغيره. هلأ أنت عايش هون؟ واعتباراً من هاي اللحظة مو بس أنا، أنت كمان بدي تاخدي راحتك وتعتبري حالك عايشة ببيتك. بعد ساعة رح يكون الغدا جاهز. لكن حفوت ارتاح. تمام. شكراً كتير. دميان، روح على السريع على المحل وجيب لي شوية أكل وفواكه، وبدي كمان تجيب شوكولا. بعيوني فوراً. أولغا، كتير انبسطت إني شفتك. شو أخبارك؟ تعي عادي لنحكي. كل شي منيح، وعن جد عندي شغلات حابة إني أحكي لك إياها. حالياً نحن قاعدين ببيت باشكورت بيك. نحن؟ هاي نحن، أنا واسكندر. اسكندر عايش؟ شو لك؟ ليش في حدا قال لك إنه أنا بالعادة بسافر مع الأشباح؟ بدي أسألك، أنتِ بتعرفي شو صار مع آيغول؟ إيه، يا حرام على هالموتة. بآخر فترة كنا بصراحة مو كتير مناح مع بعض وتخانقنا، بس بالأخير آيغول كانت أحسن رفيقة عندي. إيه بعرف هالشي. أكتر شي بيزعل إنه لساتها صغيرة. إيه صح، أنا عم أخسر كل شي بحياتي. خسرت رفيقتي وبنتي، وزوجي ليكو قاعد بالسجن. بالعموم حياتي كلها مصايب، ما فيها شي منيح. زليخة، طولي بالك شوي، كل شي رح يتغير وحياتك رح تصير أحسن. يا ريت فيني صدق هالحكي. تفضل. رومان؟ مرحبا. أهلين. أنت كيف طلعت من السجن؟ يطلعني اسكندر بيك لأنه هو صار السلطان. كيف؟ مو معقول هالحكي. لو كان هالحكي مو صحيح كنت لهلأ أنا قاعد بالسجن، بس اليوم السلطان الجديد طلع عفو عن الكل. أنت ما بتعرف إذا طلع قولي خان ولا لا؟ بصراحة أنا ما شفته يا خانو، بس إذا العفو عن الكل معناتها بيكون طلع. بعتذر منك بس أنا إجيت من شان موضوع تاني. زليخة خانو، وقت يلي أنت شفتيني بالسجن أنا خبرتك الحقيقة. بنت حضرتك بروسيا عند فيودور سوتني. شو هالحكي الفاضي؟ أنت شو عم تقول؟
لحظة، خلوني استوعب. هلأ فهمت كل شي. يعني هاديك البنت كانت بنتك؟ أنا شفتها وحملتها بإيدي لبنتك. شو؟ صدقيني إيه، أنا حملتها. بتاخد العقل بس فيودور. شو فيودور؟ لا ما تخافي، ما في شي، بس هو كتير بيحبها وبيعاملها كأنها بنته. هو ما بتوقع يعطيها لحدا. إذا هيك أنت لازم ترجعي على روسيا، تحكي مع فيودور وبتقنعيه إنه يرجع لي بنتي. لا زليخة استني، أنا مو ناوية أسافر على روسيا لأني حابة أبلش حياتي من جديد وأنسى الماضي. بس رح لاقي حل لمشكلتك، كوني مطمنة لأنه زليخة، اتركونا شوي إذا سمحتوا. أنا كتير اشتقت لك. بفهم من جيتك إنهم طالعوك. أنت بتعرفي كل شيء؟ إيه بعرف إنه اسكندر على العرش. بتعرفي إنه أنا عندي استعداد روح جيبها، بس ما بعتقد رح يمشي الحال. ليش؟ فيودور سوتنيك ما بيطيق يشوفني. لا ما بتوقع إنه رح يتذكر شي من اللي صار معه بتركيا. ما عم أحكي عن هالموضوع، بس رح يفكرني جاية من شان أكسانا، وهو معه حق. أنا متمني كتير إني شوفها. يعني برأيك أنا لازم سافر؟ بجوز هذا الحل الوحيد. بس أنا لهلأ ما قررت شي. مو مشكلة، رح فكر. هدول الاثنين شو عم يعملوا عندك؟ أنا عرفت وين بنتنا، هي بروسيا وأولغا وعدتني تساعدنا. بروسيا؟ ليش ما انبسطت؟ مين اللي قال لك؟ أنا كتير مبسوط، بس أنت ليش عم تحكي بهالموضوع مع ناس ما بتعرفيهم؟ مين قال لك ما بعرفهم؟ بعدين هن رح يساعدونا. أنت ليش ما عم تفهمي؟ بنتنا في إلها ثروة كتير كبيرة بالمستقبل. أنت عن شو عم تحكي؟ عادل قال لك. أنا لما كنت بالسجن تعرفت على واحد مسجون هنيك، أخوه لقاسم بيك، ما تذكرتي؟ الصايغ اللي كان بالقصر هذا نفسه اللي عمل بزمانه مجوهرات أمه لاسكندر، جايانا. إيه بس ما عم أفهم بنتنا شو إلها علاقة بهذا الشيء. كل المجوهرات اللي كان هاديها السلطان لمرته لساتها محفوظة، وهي رح تكون من نصيب أول بنت بتولد بالعيلة المالكة. يعني عم بفهم من حكيك إنه هلأ بنتنا. إيه هذا قصدي. أنت متخيلة كمية المجوهرات؟ ووينهم هلأ؟ كلهم انسرقوا. محمد يلي كان عم يشتغل مع قاسم بيك واللي اتهموه إنه قتل مرته للسلطان. أوف، معناها المجوهرات ضاعوا. ليش لسه عم تحكي بالموضوع؟
أصلاً ما عاد مهم هالحكي. أنا هلأ أهم كنز بالنسبة إلي هي بنتي وبس. بنتي اللي عايشة هلأ ببلد غريب مع ناس غريبين. وأنت هلأ لازم تسافر على روسيا، لازم ترجع لي بنتي. هذا اللي رح أعمله. أنا بدي سافر لهنيك خصوصي إنه كمان المجرم محمد أخذ المجوهرات معه وقت هرب على روسيا وتخبى هنيك. لهيك ناوي يخرب له مخططاته، فهمتي؟ يعني بفهم من حكيك إنه أنت رح تسافر على روسيا مشان ترجع المجوهرات. على مهلك، استنى شوي. يعطيكم العافية. أهلا وسهلا. أكسانا، جاية ودعك. أنا بدي روح على تركيا. نويتي تسافري؟ رح روح سلم على كل أهل الضيعة هلأ، بدي ودع معارفي ومن بعدها رح أمشي. أنا كان بدي أتشكرك على كل شي، وبدي تسامحيني إذا غلطت بحقك. ارجعي زورينا أنا. إيه أكيد. بدي إياك تسامحني فيودور. روحي، يلا روحي وراه بسرعة مثل العمية. مع السلامة. ما بتعرف تقعد هادية؟ في عندها شغل هنيك. بعرف شو بتروحوا تعملوا هنيك. أنا بتمنى انسى تركيا كلها. بحياتك ما رح تنساها، لأنه بنتك تركية. أكسانا، هي حارسة حدود، كم مرة بدي فهمك إنها مثلنا. خلص فهمنا، حارسة حدود. يا ولد، تعال عندي شوي. ليش أنا بشوفك هون على طول؟ أنت بتعرف لمين هالعرباية؟ وبدي أسألك عن الست اللي عايشة هون، رجعت من السفر؟ طيب هي لك. لا أنا ما عم بفهم عليك شي. شو بدك أكيم بروكلوفيتش؟ شو اللي ما عم تفهمه؟ بالمصاري اللي معك كان فيك تجيب صبية، بس بدي أفهم أنت شو بدك بهيك وحدة؟ لا وفوق هيك شايفة حالها عليك، مع أنها كانت متزوجة كمان. أنت شو كان صار فيك لو صحت لك وحدة مثلها؟ أنا من زمان بدي أخلص من نسل عيلة خوفروف من أساسه، لأنه واصلة معي منهم لهون بعد هالسنين. الأم أحسن شي عملته إنها ماتت وريحتنا منها، والأب حسب ما سمعت يا أما قاعد بالدير يا أما بالطرقات عم يشحن. بتتذكر كيف كان يمشي من زمان، يمشي ونافش ريشه. بقيان من هالعيلة هالبنت اللي لهلأ ما قررت شو بدي أعمل فيها، لهيك جبتها تعيش معي هون. هات الباقي. تفضل فوت. أهلين وسهلين. تحياتي. شرفت، تفضل ارتاح. يزيدك شرف يا سيد بروكلوفيتش. كيف بقدر ساعدك؟ لكن
حضرتك الغني اللي سكن هون. بس ليش عم تسأل عن الموضوع؟ لأنه قبل ما تجي كانت ساكنة صبية. ايه صح. أولغا سيفيليفنا ايه راغوجينا. مزبوط، معك حق. بس هي هلأ مو هون. هيك لكان؟ طيب وينها؟ سمعت انه راحت على تركيا وتركت الشقة، لهيك انا اجيت اخذتها. طيب إذا بتسمح لي أسألك سيد بروكلوفيتش، أنت من وين جبت مصاري لتستأجر شقة غالية مثل هي؟ فيني أعرف؟ سؤالك كتير فاجأني، يعني أنا تاجر وتجارتي عم تمشي كتير منيح، بقى شو بيمنعني إني استأجر شقة غالية مثل هي؟ طيب عندك علم إنه من فترة صار في بالمنطقة اللي حوالينا عملية سرقة كبيرة؟ صح اللي عم تقوله؟ وشو سارقين؟ مجوهرات انسرقوا من خزينة السفارة التركية. مو معقولين هالأتراك، شو متأثرين بألف ليلة وليلة؟ ولا حضرتك شاكك بشي حدا؟ كل القصة سيد بروكلوفيتش إنه من واجبي شك بالكل وانتبه. فيك تشك بمين ما بدك، وإذا شاكك فيني هي البيت قدامك. أكيد فتشو إذا بدك. لا ما في داعي، بدي إياك تطمن. وهلأ طول ما ضميرك مرتاح عيش وانبسط. تشرفت فيك. بدك شي؟ عالسريع طالع لي تمرته وعطيني اياه. يلا لشوف خلصني. صدقيني هدول اخذتهم مرتي المرحومه اللي ماتت من يومين. بلا لف ودوران، خلصني. هذا احسن ما اوصك برشدك. يلا لشوف، عم بقول لك اعطيني اياهم. ليكن شوفي وين رحتوا بباقي الذهب؟ ما في باقي، هدول هنن كلهم. اسمع كتير منيح، إذا هلأ أنت ما بتخبرني وين رحتوا بالذهب رح خليك تحفر قبرك بإيدك هون، ورح خليك تنام فيه طول عمرك، فهمان؟ ما في داعي، خلص رح احكي كل شيء. تمام، يعني بالأخير ما صار في نصيب بينك وبين هديك البنت. بابا بلاها هالسيرة، ماني حابب احكي اليوم بهذا الموضوع. يعني بعد ما أنت قطعت كل هاي المسافة صار معك هيك؟ بس بتعرف كل شي صار معك كان للأحسن. يعني أنا برأيي صار عندك خبرة وصرت تعرف تتعامل أحسن مع الناس. كلامك صح، أنا هيك صرت. اسمعها النصيحة مني يا ابني، تزوج. ما فيني أجلها فترة؟ ما كتير معك وقت. بكرة بس أنا موت، مع مين بدك تتشاور بهالمواضيع؟ ليكو القصر مليان عالم، بستشير الوزراء. صح مليان عالم، بس ما فيك تثق بحدا. أنت لازم يكون في جنبك شخص قريب، وأحسن شي تتزوج وحدة ذكية وواعية، ورح تكون مستشارة إلك. بابا أنا بعرف وحدة هيك. عن جد بتعرف هيك مرة؟ بس أرملة. طيب. وأكبر مني. بس مع هيك حلوة وكتير ذكية. منيح. في مشكلة وحدة. شو هي؟ أنا قلت لها تتزوجني من كم يوم، بس ما قبلت. ما قبلت تتزوجك؟ لكن اسمع مني يا ابني، إذا أنت ما عندك مانع أنا حابب أحكي معها. مين هي؟ خبرني شو اسمها. بصراحة أنا كنت مفكر إنه بحياتي ما بقى أشوفك،
الفضل كله للسلطان، لأنه لولاه. يسلم. قعدوا ارتاحوا. من شوي وصلتني أخبار من قصر السلطان. السلطان سليم لساته عايش لحد هاللحظة، بس هو لازم يكون ممنون بهاليوم إلك أنت تحديداً. ليش أنا شو عملت؟ مو أنت اللي رجعتي اسكندر؟ لا، أنا بس رافقته بطريق الرجعة، بصراحة هو اللي جابني له. ما بتفرق، بس ظهور حضرتك معه هون كانت شغلة كتير منيحة، وخصوصي بعد ما أنا أخذت قرار إني ما عاد رح روح على هداك القصر. ليش؟ هيك أحسن، في سلطان جديد وعنده قواعد جديدة. أنا كنت من قبل أبو يقول لي كانت رح تصير مرت وريث العرش، بس هلأ هي راحت وما عاد ضل لا يقول ولا شيء، كله راح. بس حضرتك اللي اجيتي من روسيا؟ ايه، ليش عم تسأل؟ أولغا خانم، عندي أوامر أخذك فوراً لعند السلطان. كيف؟ مشان شو؟ إذا هذا الأمر من عند السلطان أنت لازم تروحي. عهد علمي إنه الاقتصاد السياسي حسب ميل ما بيحكي بس عن الملكية المشتركة للمال، وبيحكي كمان عن الحرية الشخصية لكل فرد والضرائب بالتحديد. ايه، بس هو بيفرض كمان رقابة قاسية على نظام الضرائب، وأهمها ضريبة الورثة. يعني الغاية بتبرر الوسيلة، مو هيك؟ حضرتك بتعتبري إنه كل تاجر ما عم يطلع مصاري وشغله ما عم يتطور بسبب الضرائب الكبيرة بحقه لازم يقبل بهالشي؟ لأنه بالمقابل عم يحصل على شيء تاني، مثل إنه رح يكون في عنده وقت فراغ كبير، وهالشي رح يسمح له يتعلم شغلات جديدة بحياته أو يحل مشاكله اليومية. كمان على فكرة كتاب جون ميل هيك كانت نهايته، ولا أنا غلطانة؟ صح، بس بما إنك عم تحكي عن المشاكل اليومية، أولغا خانم. نعم. ابني اسكندر طلب إيدك للزواج من فترة، لهيك شو رأيك نرجع نتناقش أنا وياكي بهالموضوع بطريقة عقلانية؟ العفو منك سلطان سليم، أنا خبرت ابن حضرتك جوابي على هذا الموضوع. لا تستعجلي، فكري شوي. أنا وكل الدولة بنتشرف إنه وحدة مثل حضرتك مثقفة تكون مرته وشريكته للسلطان. بس يمكن هلأ مالك قادرة تاخدي قرار. أنا متأكد إنه أولغا خانم رح تفكر باقتراح حضرتك مرة تانية، وإذا بتسمح لنا رح نمشي مشان ترتاح حضرتك. استنيني هلا بيجي لعندك. هاي ماشي. يمكن حضرتك لاحظت إنه هي ما عندها الرغبة، بس أكيد رح أقنعها. هي هلأ مو مستوعبة هذا الطلب، بس أنا رح حاول أقنعها بطريقتي. مين سمح لك تقرر عني؟ ليش عم تقول إنه لازم فكر بحكي السلطان؟ أنا قراري ما بغيره. طولي بالك واسمعي شو رح قلك يا أولغا. أنت إذا بترفضي هذا العرض بسرعة رح يعتبروها إهانة للسلطان، حتى لو كان هو سلطان سابق لسه عنده القوة وبيقدر يحطك بالسجن. شو؟ هلأ السلطان سليم قاسي لهالدرجة؟ معناها هلأ أرجع على بلدي. تأخرتي، ما عاد يسمح لك بهالشي. أنا بنصح حضرتك تماطلي بالوقت قد ما فيكي ماطلي. يعني إذا بماطل رح ينسوا الموضوع، وإذا ما نسيوا رح أضطر أتزوج من هداك اللي اسمه اسكندر. برأيي لا تفكري شو رح يصير بالمستقبل. اسمعي مني، وأنا من جهتي يا أولغا رح حاول إني طالعك من هون بكل الأحوال، لا تهكلي هم. كنت عرفان أول عن آخر هذا الشيء كان رح يصير معي. مستحيل تتوقع هالشي، كنا معتبرينه لاسكندر ميت. ما هذا قصدي. أنا كنت على طول حس حالي بهذا القصر مثل الغريب، بس ما حدا استرجع يقولها بوشي إني واحد غريب ومكاني بين الخدم. ليش ما قلتي لي هالحكي؟ لأني طول الوقت كنت شوف فيك حاكم عظيم وعادل. آلتان هي عم تحكي صح، أنت تسرعت بالاستسلام. هلأ اتركوني لحالي. ما كان لازم تستسلم آلتان. مين بيكون هذا اسكندر؟ شقفة ولد
بكرة هو مع أول هزة بالبلد بيترك كل شي وبيمشي. ولا أخي صار ختيار وما عم يركز. هلأ هدول الاثنين تعتبرهم منافسين لإلك؟ العرش من حقك أنت، قاوم. من شان شو؟ لحتى توصل وحدة منكم للسلطة؟ روحوا من وشي اثنيناتكم. صار عنا أنا وياكي هدف مشترك. نويت ساعديه؟ بدي أعمل المستحيل لأقدر رجعه على العرش مرة تانية. لكن فينا أنا وياكي نتعاون. شو هالمفاجأة؟ مولاي السلطان جاي على جناحي المتواضع؟ من زمان كنت حابب أسألك هالسؤال يا دينيس، وبصراحة ما عندي علم إذا رح تجاوبيني عليه ولا لا. بس بكل الأحوال أنا ناوي أسألك، تعرفي مين يلي كان ورا موتتها لأمي؟